صار عمري 26 سنة ولهلا ما فكرت أخطب. لما رحت على البلد صاروا يقولوا اللي مثلك صار عنده ولد يحمل اسمه، ولما ضليت محلي بيطلعوا فيني وكأني لسه عمري 16، مو عايش ولا فاهم ولا جاهز. كل واحد عنده ساعة، بس الناس بتحب يلبسوك ساعتها ويقلك تأخرت، بيقيسوك من خطواتك مو من وجهتك، وبيسألوا ليش لسه عايش لحالك، كأنه الوحدة صارت جريمة أو التأني صار ضعف. وأنا بقعد على الحافة بحضر المتة وبسكر عليها، ما بحكي بس بسمع كل شي عم بيصير برا، وبسأل حالي من جوا إذا ما كنت جاهز اليوم يعني ما رح كون بكرة. ومع هيك بضل ساكت، بخلي الفكرة تبرد بالبال مثل ما بتهدى المي بالمصة التانية، لا بجاوب ولا ببرر، لأنه يمكن ما عندي جواب، بس عندي الوقت وعندي راسي والمتة بسكر. ما تنسوا تعملوا follow لأن أنا سيفة وبس هيك.